I say in all my prayers رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ اخباركم؟ ان شاء الله تمام. معكم احمد من قناة Gamer 9909 KSA، واليوم جايب لكم اختراع من سلسلة اختراع المخترع، الحلقة الخامسة. اختراع اللي هو كيف يعني تسوي مقلب خويك، يعني مقلب ياخذ شيء من ال chest ويصير له مقلب طبعا. okay، الحين اوريكم. طبعا غيرت skin ي، صار افضل من قبل. الاشياء اللي تحتاجها وشو لا ما الاشياء تحتاج، خل اوريكم. مثل هذا اللي سويته، بس خربت شوي زي كذا، يعني خربته. فالمهم، دقيقة. كذا كذا. المشكلة اني خرب عادي عادي. هاي okay، صرت. okay، خربت انا لاني شرحت قبل شرح، فتأكد انه صار صوتي مو واضح، موجود مو موجود، فحطيت. okay، طبعا نفتح ال chest، في هذول اثنين، اخذت واحد ما صار شيء، ناخذ ثاني راح ينفتح لك. طبعا هذا مقلب بسيط بسيط جدا جدا جدا، يعني سهل سهل مرة مرة. ترجعها راح ترجع. okay، ننتقل للشرح. طبعا انا سويت هنا واحد، فتأكد انه صار صوتي مو واضح. okay، نوخر هذا كله. okay، الاشياء اللي تحتاجها redstone و redstone repeater، redstone comparator، sticky piston و اي block dirt. okay، لا وبقي شيء، جيبها trap chest، trap chest. okay، نروح هنا. اول شيء تحط ال chest، دقيقة، وخذ diamond ولا يعني اي block او اي شيء. بعدين سوي كذا، حط chest ين كذا هذا الشكل. بعدين لا تحط كذا، دقيقة، لا تحط ال chest خلها كذا، يعني عادي حطه في اي مكان. وهذا comparator تحطه كذا كذا. okay، خله من هنا. بعدين نجيب ال redstone، سو كذا. بعدين نجيب ال repeater، سو كذا، نفس اللي هذا، نفس كذا يعني. بعدين نجيب ال redstone، دقيقة دقيقة، قبل ما تحط هذولا احفر هنا واحفر هنا واحفر هنا واحفر هنا واحفر هنا واحفر هنا واحفر هنا واحفر، احفر لين هنا، لأي مدى يعني، لين هنا. okay، بعدين احفر بلوكتين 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 بلوكتين. بلوكتين بلوكتين، يعني احفر بلوكتين. okay، بعدين جيب sticky piston، احفر حفرتين هنا، بعدين حط sticky piston. لا كذا ثاني كذا. okay، بعدين تسكر، لا تسكر من فوق، سكر من تحت. okay كذا، يعني صار راح يكون الشكل. فتجيب ال redstone، تحط هنا redstone هنا redstone، وتوصل عشان ما يتشابك، توصل. okay، بعدين تجي هنا، لا تروح هنا، هنا وصل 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 لين هنا. okay، بعدين افتح ال chest، حط diamond، راح يشتغل. okay، ما راح تطيح، لكن لو اخذت نص ال diamond ما راح تطيح. لو تقسمه. تاخذ هذا ما راح يطيح، لازم تاخذ كل ال diamond وراح تطيح. وتبي تحطها او تحط حبة اللي تبي، وراح يعني تروح فوق. okay، بس هذا الشرح، اتمنى انك استفدت شوي. طبعا اسف على القطعة. كانت معي مشاكل والله كثيرة. وبس هذا اللي كان عندي، اتمنى انك استفدتوا شوي. طبعا يا شباب، اذا تبوني اكمل في السلسلة قولوا لي في ال comment، قولوا لي اي شيء في ال comment. و شاكم بس هلا. okay، وبس، لا تنسوا ال like، subscribe، favorite. كان معكم احمد من قناة Gamer 9909 كس ايه. مع السلامة، مع السلامة. خشمك خشمك خشمك. يلا سلام.